السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله موعدنا مع الجزء الأخير من ال Respiratory Pharmacology. في شابتر ال Respiratory Pharmacology احنا عندنا موضوع مهم جدا اسمه ال Bronchial Asthma، وموضوع أقل أهمية اسمه الكف، هنتكلم عنه النهاردة إن شاء الله. طيب، علاج الكف إيه؟ قبل ما نتكلم عن الأدوية اللي بتعالج الكف هنقول مقدمة كده بسيطة نفهم بيها أسباب الكف وإيه أنواع الكف. طيب، أول حاجة أسباب الكف ممكن تبقى أسباب في الإير واي نسميها local causes، أو أسباب خارجة عن الإير واي نسميها other causes. local causes يعني مثلا مشكلة في الأبر respiratory tract زي مثلا الالرجيك راينيتس. لو عيل عنده allergic rhinitis ممكن السكريشن تنزل على الايروي تعمل له كف. lower airway disease زي مثلا bronchial asthma ممكن يعمل كف. طيب، other diseases خارجة عن الايروي زي مثلا المريض اللي عنده الجيرد الجاسترو اسوفيجيال ريفلكس ديزيز اللي هو ارتجاع المريء. من اشهر الكومبلينز او السيمتومز اللي بيجي يشتكي بيها عيان الجيرد هي الكف، مشهورة جدا ومحيرة جدا للدكاترة. طيب، بعض الأدوية المشهورة اللي بتعمل كرونيك كف خدناها مع بعض، مجموعة الايس انهبيتور اللي بينتهي المقطع بريل زي الكابتوبريل. طيب، علاج الكف هو علاج السبب. لما نيجي نعالج الكف محتاجين ندور على السبب اللي عمل الكف ونعالجه. بياخد ايس انهبيتور، نشفت من الايس للاربس. عنده ارتجاع في المريء عامل له الكف، نعالج ارتجاع المريء نديله مثلا بي بي اي وادويه بروكاينيتكس ناخدها في الجي اي تي. طيب، يبقى العلاج علاج السبب رقم واحد. رقم اتنين محتاجين نعرف ان ادويه الكحه دايما بناخد اكتر من دواء مع بعض، combination من 2 or 3 preparation. عندنا نوعين من الكف مشهورين واحنا كلنا عارفينهم اكيد. نوع اسمه دراي كف او دراي نون برودكتيف كف، اللي هي الكحه الجافه اللي مفيش فيها مخاط. وفي نوع تاني اسمه برودكتيف كف اللي بيكون فيه المخاط. لو عاوز اعالج عيان عنده دراي كف انا محتاج اديله ادويه تسبرس الكف سنتر او تسبرس الكف ريفلكس نسميها انتي تاسيفز. بينما العيان اللي عنده برودكتيف كف هيحتاج ادويه ميوكوليتيك، ادويه مذيبه للبلغم، بلس اكسبكتورانت، ادويه طارده للبلغم، وهنتكلم عنها مع بعض. طيب، نتحدث الأول عن النوع الأول اللي هو الدراي النون برودكتيف كف. علاجه إيه؟ علاجه إن أنا أسبرس الكف سنتر، يا إما أسبرس الكف سنتر الكف سوري ريفلكس بريفرال في الإير واي، أو سنترال. اللي يهمنا المجموعة السنترال، المجموعة اللي بتسبرس الكف سنتر في المظلة دي اللي تهمنا. مجموعة البريفرال انتيتاسيفز اقل اهميه. يمكن نفتكر الاسم ده الليكوريس او عرق السوس اللي احنا اخدناه مع بعض في البيبتيك ألسر، خدناه كميكوزا البروتكتيف. برضو الليكوريس او عرق السوس ليه ديمولسنت افكت على الاير واي، بيهدي الكحه. تمام. ما يهمناش قوي البريفرال انتيتاسيف، يهمنا اكتر السنترال انتيتاسيفز. السنترال انتيتاسيفز الادويه اللي بتشتغل على الكاف سنتر في المظله تعمل له سبريشن. مشهورين في 3 ادويه مشهورين عندنا. دواء اسمه ديكسترو ميثورفان، وده مشهور جدا، يمكن اشهر اسم ليه في السوق الكونجستال، موجود في البريبريشن بتاع الكونجستال. وأدوية تانية زي التوسيكان والتوسيلار، أدوية كتيرة موجود فيها الديكستروميثورفان. في مجموعة تانية مشهورة دواء اسمه بنزوناتيت والأوكسيلادين، برضو الأدوية دي مشهورة في الكاف بريباريشنز. الديكستروميثورفان البنزوناتيت والأوكسيلادين عشان الام سي كيو دي أدوية سنترال انتيتاسيف، مش أكتر من كده، مش عاوزين نعرف عنهم أكتر من كده. مين هم؟ واحد اتنين تلاتة، بيشتغلوا سنترال انتيتاسيف، بيعالجوا الدراي كف. علاج البرودكتيف كاف محتاج كومباينيشن من الميوكوليتيك، ادويه هتدوب البلغم او هتعمل ديسربشن للميوكس، وادويه اكسبكتورانت، ادويه هتزود الاير وي سكريشن تسهل من اخراج الميوكس ده. فاحنا عندنا مجموعتين من الادويه اللي بتعالج البرودكتيف جاف. المجموعه الاولى اسمها الاكسبكتورانت، الادويه الطارده للبلغم باللغه العربيه او الطارده للميوكس.
دي أدوية بتعمل إيه، بتincrease الairway secretion، بتسهّل من إخراج الميوكس كده to be easier to cough up. طيب مين هم؟ عندنا دوا نحفظه، دوا اسمه الguaifenesin، وده مشهور جدًا، موجود في cough preparations كتيرة في السوق، موجود في أوقات بنلاقيه مع الdextromethorphan، وموجود في بعض الأحيان مع الmucolytics، فموجود في combinations كتيرة. عشان كده كاتب لنا over the counter expectorant. كلمة over the counter expectorant يعني تصريفه من غير روشتة. طبعًا في مصر الكلام ده مش موجود، كله بيتصرف من غير روشتة، بس برّه مصر الguaifenesin ده بيتباع في الماركت عادي. طيب، يبقى الدوا اللي نعرفه كexpectorant اسمه الguaifenesin، بيستخدم in combination مع الmucolytic أو in combination مع الcentral antitussives. الدوا أو المجموعة التانية اللي بتعالج الproductive cough مجموعة الmucolytic. وكلمة mucolytic غير الexpectorant. كلمة mucolytic أدوية مذيبة للبلغم، أدوية هتعمل disruption للcontent أو الstructure بتاع الميوكس، هتعمل breakdown للميوكس، هتخلّي الميوكس thin liquefied يسهل إخراجه. تمام؟ طيب، طبعًا الأدوية ديّة هتستخدم في الحالات اللي فيها mucus كتير. الأمراض اللي فيها mucus كتير خدنا يمكن الbronchial asthma، الCOPD، مريض المدخن الشره ده، الcystic fibrosis، دي كلها example لأمراض فيها productive cough أو mucus كتير. طيب، عندنا أول دوا اسمه الBromhexin، وده اسم التجاري بتاعه في السوق الBisolvan أو Bisolvon. والدوا التاني عندنا اسمه الأمبروكسول، ده الميوكوسولفان. طبعا في أسامي تجارية كتيرة مش علينا، بس ده للعلم بالشيء. الأدوية دي مشهورة جدا، برومهيكسين والأمبروكسول موجودين في بريبريشن كتيرة. عندنا كمان الأستايل سيستاين ميوكوليتيك، وده مهم جدا جدا جدا، بيتسأل في الامتحان، لازم يتسأل في الامتحان كMCQ، ممكن يجي شورت ايسي كويشن في مكان معين هنتكلم عنه. في دواء رابع اسمه دورنيز ألفا، هنعرف انديكيشن ليه بس. والدواء الأخير اللي هو الإيردوستين، نعرف برضو الانديكيشن بتاعه بس. يبقى عندنا 5 أدوية ميوكوليتكس، أدوية بتعمل بريك داون للميوكس. نبدأ بأول واحد اللي هو البرومهكسين. البرومهكسين ده بيعمل إيه؟ بيعمل دي بوليمرايزيشن للميوكوبوليساكرايد اللي موجودة في السبيوتم أو اللي موجودة في الميوكس. طيب ده حلو، بيليكوفاي السبيوتم، بيخليه سهل الإخراج، بس في نفس الوقت بيأذي الميكوزا بتاعة الاستومك، بيعمل disruption للجاستريك ميكوزا البارير، عشان كده ممنوع البيبتيك ألسر. يبقى في عندنا دواء من الانتي تصف، دواء من الميوكوليتكس ممنوع في برونكيال ازمه اللي هو البرومهكسين، اللي هو بحرف البي. برومهكسين ممنوع في البيبتيك ألسر. اوكي؟ طيب، لانه بيعمل disruption للجاستريك ميكوزا البارير. الدواء التاني عندنا اللي اسمه الامبروكسول. كل اللي انا عاوز اعرفه عنه ان ده دواء ميوكوليتيك، بيعمل ايه؟ بينكريز السنسز اوف and release of surfactant by type 2 pneumocystis، بيزود افراز وتصنيع السرفاكتنت من type 2 pneumocystis، وده بيسهل من اخراج الميوكس. طيب، الدواء التالت عندنا ميوكوليتيك، وده دواء مهم جدا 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 نعرفه كويس جدا. لو هذاكر حاجه في الكف هذاكر الدواء ده، الاستايلسيستين. الدواء ده غير ان هو دواء ميوكوليتيك، مذيب للبلغم، بيستخدم في امراض كتيره زي النيمونيا مثلا، واشهرها الكوفيد 19 نيمونيا اللي احنا لسه طالعين منها او ستيل موجوده. في الكوفيد نيمونيا كان بيستخدم بكثره او ما زال بيستخدم كدواء ميوكوليتيك. طيب، كمان الدواء ده غير ان هو ميوكوليتيك بيستخدم في الاسيتامينوفين او الباراسيتامول توكسيستي. العيان اللي بياخد باراسيتامول بالجرعة المعتادة، الباراسيتامول أو هو اسمه الأسيتامينوفين، باراسيتامول أو الأسيتامينوفين، الدواء ده الميتابوليزم بتاعه في الليفر في الجرعات المعتادة بينتج عنه نسبة صغيرة جدا 2% مادة توكسيك ميتابولايت، مش مهم الاسم بتاعها، توكسيك ميتابولايت. الليفر بيقدر يتخلص من التوكسيك ميتابولايت دي عن طريق جلوتاثيون، بيعمل لها inactivation. تمام. يبقى لما باخد الباراسيتامول اللي هو البنادول او الاسيتامينوفين بالجرعات المعتاده، بيطلع ماده توكسيك
بنسبة صغيرة الليفر بيقدر يتخلّص منها. طب لو حد حاول ينتحر وخد جرعة كبيرة من الباراسيتامول، يعني 8 جرام مثلًا في اليوم أو 9 جرام per day، دي toxic dose، إيه اللي يحصل بقى؟ نسبة الtoxic metabolite أو كمية الtoxic metabolite بتبقى كبيرة. الليفر الجلوتاثيون اللي في الليفر ما يقدرش يتخلّص منها، لإن كمية الجلوتاثيون اللي موجودة في الليفر مش هتبقى كافية لكل إيه، neutralization للمادة دي. فإيه اللي يحصل؟ كمية الtoxic metabolite تعمل damage للhepatocytes، تمام؟ يحصل damage للhepatocytes، يحصل liver damage أو liver necrosis. العيان اللي بياخد جرعة كبيرة من الباراسيتامول أو البنادول بيموت لو ما اتلحقش من الليفر دامج أو من الليفر فيلير. طيب بنلحق العيان ده بإيه؟ بنديله الأسيتامينوفين. ليه الأسيتامينوفين؟ لأنه بيمد الليفر بالجلوتاثيون، بينورماليز الليفر جلوتاثيون ليفل اللي الليفر محتاجها عشان يتخلص من التوكسيك ميتابولايت بتاعت الباراسيتامول. يبقى ليه الاسيتايل سيستين مهم في علاج الباراسيتامول توكسيستي؟ لانه بينورماليز الهيباتيك جلوتاثيون ليفلز اللي هو محتاجها عشان يتخلص او يعمل ديتوكسيفيكيشن للتوكسيك ميتابولايت بتاعت الباراسيتامول. كلام جميل. طيب يبقى الدواء بتاعنا عرفنا ان هو بيستخدم كمضاد للباراسيتامول في حاله الباراسيتامول توكسيستي. كمان بيستخدم كميوكوليتيك ليه؟ لأنه بيكسر الميوكس، بيسبليت الدايسلفايد بوند اللي موجودة في الميوكس، بيعمل ميوكوليتيك أكشن. غير كده الدواء ده كمان ليه أنتي أوكسيدانت إفكت على الخلايا. فالدواء اللي اسمه أستايلسيستين دواء مهم جدا إن نحفظه كويس ونفهمه كويس جدا. الدواء الرابع عندنا من أدوية الميوكوليتيك دواء اسمه تورنيز ألفا. ده عبارة عن recombinant human deoxyribonuclease انزيم. ده انزيم اسمه الديوكسيرايبونيوكليز، ده بيكسر الاكسترا سيلولار دي ان ايه اللي موجود في الميوكس، بيخلي الميوكس سن. الدواء ده بيستخدم في ايه؟ نعرف بس الكلمه دي. بيستخدم في البيشنت والسيستيك فايبروز، بيستخدم انهاليشن الناس اللي عندها مرض اسمه السيستيك فايبروزز، وده هتدرسوه ان شاء الله بالتفصيل في الباثولوجي. يبقى الدورنيز الفا ده بيستخدم في السيستيك فايبروزس، تمام. طيب الدواء الاخير عندنا ميوكوليتيك اسمه ايردوستين. الدواء ده برضو ده دواء ميوكوليتيك. بيشتغل ازاي؟ بيقولوا ان هو ليه انتي انفلاماتوري افكت مهم في بعض العيانين اللي عندهم ايديوباثيك بالمونري فايبروزس. بيستخدم مينلي في الايديوباثيك بالمونري فايبروزس، ده اهم استخدام ليه. طيب يبقى احنا كده عندنا كام دواء ان ميوكوليتيك؟ عندنا خمسة. البروم هيكسين ده اللي هو ممنوع في البيبتيك ألسر. الامبروكسول اللي بيزود تصنيع السيرفاكتانت. الدواء التالت الاسيتامينوفين اللي هو ميوكوليتيك وبيعالج الباراسيتامول توكسيستي. الدواء الرابع اسمه دورنيز الفا ريكومبينانت ديوكسيرايبونيوكليز انزيم، بيستخدم في السيستيك فايبروزس. الاردوستين ده بتاع الايديوباثيك بالمونري فايبروزس. كده انتهينا من ادويه الكف. كده انتهينا من الكف. يبقى علاج الكف عندنا نوعين من الكف، نوع اسمه دراي كف، وده محتاج ادويه انتي تصف. يهمنا جدا السنترال انتي تصف، وقلنا كلمه سنترال يعني بتشتغل على الكف سنتر. البريفرال انتصف مش مهمه. السنترال انتصف زي مين؟ زي الديكسترو ميثوفان، ميثوفان، و عندنا الاوكسيلادين والبنزوناتيت، دول كلهم سنترال انتيتاسيفز. طيب البرودكتيف كف اللي فيه ميوكس محتاج مني ايه؟ نوعين من الادويه، يا اما يكون دواء اكسبكتورانت طارد. لغايه بنعمل كومباينيشن من الاكسبكتورانت مع الميوكوليتيك. اكسبكتورانت زي مين؟ زي عندنا دواء اسمه الجوايفنسين، ده اهم واحد. الميوكوليتيك قلنا خمسه مع بعض. قلنا اول واحد البرومهيكسين، ده اللي ممنوع في بيبتيك ألسر. الامبروكسول
رقم 3 الأسيتايل سيستين، وده بتاع الهيباتيك أو بتاع الأسيتامينوفين توكسيستي. تفتكروا اسمه أسيتايل سيستين بتاع الأسيتامينوفين، أسيتايل سيستين بتاع الأسيتامينوفين توكسيستي. موجود أورال، بيتاخد في عين الباراسيتامول توكسيستي أورال وأي في. عندنا رقم 4 الدوميز ألفا بتاع السيستيك فايبروزس. رقم 5 عندنا الإيردوستين، ده بتاع الإيديوباثيك بالمونري فايبروزس. كده انتهينا من الكف ومن الريسبيراتوري. احنا متبقي لنا كده الام سي كيو بتاع الريسبيراتوري. اشوفكم على خير ان شاء الله المحاضرة القادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.